لي باسيوني ديال لوطوموبيل بونجور، مرحبا بكم فيديو جديد في لاشين كارز فلوك جيرماني. معكم ايمن الزواوي. البلاصه يمكن وليتو كتعرفوها، منطولش عليكم. الطوموبيل ديال اليوم M8 كومبيتيسيون كون كوبي. خليكم مع السينيماتيك ونديرو واحد لونش كونترول وندخلو للاوطوبان نشوفو توب سبيد كيف العاده. الطوموبيل من برا هادي ماشي فول اوبسيون، ناقصينها دي زوبسيون صغيورين بحال لي ريترون كاربون. ما فيهاش لو باك ام. ملي كنقول باك ام في لي فواتور اللي اصلا ام كندوي على بريدي 250، الا كان فيها لو باك ام كتكون ديبريدي، يعني كتوصل حتى ل 300. دونك فيها دي بنو ديفير، لي زيتري ديال لي فران روج. هنا لو بادج M8 مكيبانش مع الوسخ، سمحوا لينا الطوموبيل شويه موسخه حيت الجو ماشي شالهاش الشتا، وهاد البلاصه اللي كنجيو لها ديما ضروري الطوموبيل كتوسخ. بالنسبه للور ديال الطوموبيل تري اغريسيف. ها هو هادي لا فيرسيون غران كوبي. واخا هكاك مكاينش فرق بزاف بينه وبين ما كوبي، يعني دو بورت بجوجهم تري اغريسيف. فيها واحد لو بتي بيكي هنايا اون نوار، كوفر كيتحل من هنا. لي باسوني ديال لوطوموبيل معكم ايمن عمار. هاد المره داز عندي ايمن زواوي بلا M8 كومبيتيسيون. غنشوفو دابا ان لونش كونترول في الخرجه ديال لوطوغوت. هادي كانت 0 في ماكس، ماشي حتى 0 ولكن دوماج الطوموبيل بريدي في 250 بور دي ريزون دو سيكوريتي، سورتو فيها لي بنو ديفير مكاينش شي وحدين اللي كيوصلوا 300 كيلومتر. المهم لانتيريور فيه اون كولور واعره بزاف، لا سونوريزاسيون باور اند ويلكينز، كاربون بارتو. واللي عجبني بزاف هي لا سونوريتي دو موتور. هادشي فريمون واحد اللعيبه كتضحك بزاف. داكشي ديال 180 200 210 حتى ل 250 ما فريمون بحال ما غاديش. حيت باغ اكزومبل دابا واحد شويه كنا غاديين تقريبا لا فيتاس اللي مبريديه فيها اللي هي 258 ياك 258 سيتيام. كتسمع الموتور واحد شويه، اون فوا كيدوز الويتيام الموتور كيسكوت بحال فريمون بحال غادي ب 120، ما كيتسمع. كتمشي ل 200 اكزاكتومون 4000 تور بار مينوت. ما كتكونسومي والو، ماشي والو، المهم ما كتكونسوميش بزاف. دونك الطوموبيلات هادو مديورين بالضبط باش تمشي ب 300 الفوق. هادي نهضره للناس اللي كيقولك علاش كتجري الطوموبيل، علاش كدير حيت امبوسيبل. بحال الطوموبيلات راه داروا باش تمشي بالجهد، ماشي باش تمشي بشويه. الا مشيتي بشويه راه غتخرج عليهم.
هنا الطريق خاوي واحد شويه غنشوفوا هذيك اللعيبه اللي قلت لكم 7 ايام 8 ايام باش ما تسمعش الصوت ديال البرد. اما الموتور ساكت فريمون ساكت صافي. كتبقى غادي ب 258 بحال هكا سكات عادي ما كاين حتى حاجه بغيت. بحال لاكسيليراسيون بحال الفريناج ديال الطوموبيل تا هو كتكسيري في البلاصه كتفراني في البلاصه تا شي واحد او بيان سور ديال البرد نورمالمون بزاف الا كان شي نورمال اخرى تحس. حنا نشوفوا هنا واحد الفريناج ريتروغرادي راسها غير باش تعرف. بحال دابا هنا كنا غادي 260 رجعت 140 بحال ما كاين حتى حاجه. عاوتاني 260 بحال ما كاين. انت 260 هذا اصلا غادي ب 180 ولا راه غادي ب 200 تقريبا. دونك داكشي علاش ما كتفرانيش بالجهد حيت اصلا الناس كاملين غاديين بالجهد. هذا مثلا هذا المول كورزا راه غادي ب شحال تقريبا 180. دونك 180 هي لا فيتيس العاديه اللي كيمشي بها بنادم في الاوتوبان في الالمان. بالنسبه للمود بروبولسيون كتطفى لو اس بي تبقى موراك عليها حتى كيطفى كله صافي. ومن بعد كدير ام اكس درايف كتكونفيغوريها. هو نورمالمون هادو كيكونوا طافين ما يمكنش دوز لهم الا ما طفيتيش لو اس بي حتى كتطفي عاد كيعطيك فور ويل درايف سبور ولا دابا هي بروبولسيون. شو غاديين بلا ما توقف بلا والو 4 موتريس. هي 4 موتريس هي بروبولسيون في البلا. لي باسوني ديال لوطوموبيل جو سوي او فولون دو لا M8 كومبيتيسيون كوبي هاد المره ماشي غران كوبي بحال اللي دار ايمن الزواوي. هادي فيها ان باك واعر وسيرتو لا كولور ديالها حتى هي واعره. تنوقف دابا شويه وغادي نوريكم كاع لي ديتاي. من ناحيه ديال الانتيريور ما كاينش فرق كبير. لا ميم كولور ديال لو كوير لداخل لي ميم زوبسيون كلشي بحال بحال. دونك خليوكم معايا دابا واحد شويه غادي نوقف ونوريكم كاع لي ديتاي اللي كاينين في الاكستيريور. لي زامي شوفوا معايا لا فواتور كيفاش دايره من برا. ها هي لا كولور اللي قلت لكم بلو بحال ان بلو الكتريك. هاد لا M8 كوبي فيها واحد لو باك بالكربون كامله كربون. نشوفوه هنا في لو ديفيوزور. لو بتي بيكي تا هو اون كربون. لو طوا
بيان سور لي ريتروفيزور لو كاش ديال هاد لي زونطري دير تا هو بالكربون، فيه هاد الانسكريبسيون ام 8 هنايا صغيره. هاد لي كاش ديال هاد لي زونطري دير ديال القدام تا هو اون كربون، وهاد لابارتي هادي من هاد لالام افون تا هي اون كربون. شوفوا معايا لو طوا كيفاش داير، تا هو فيه هاد الحله هادي ايروديناميك كتبان واعره بزاف، كتعطي واحد لو لوك لي اغريسيف لا فواتور. شوفوا لا فواتور كيفاش دايره تبارك الله، واعره بزاف وعجباتني انايا سورتو هاد لا فيرسيون كوبي وفي هاد لا كولور بالضبط. شوفوا معايا هاد لي جونط هادو تا هما دي جونط 20 بوس. لي ديسك دو فران شوفوا قداش تا هما، لي زيتري دو فران كولور بلو اسورتي مع لا كاروسري. هادو سي با دي فران سيراميك، فرانات عاديين. واحد القضيه اخرى اللي بغيت نهضر عليها هو ليسباس اللي عندنا في لو كوفر. واخا لا فواتور كوبي ولكن فيها لو كوفر كبير، يعني ما عندناش مشكل، حيت اغلبيه ديال لي فواتور كوبي كيكون عندهم مشكل في لو كوفر. دونك فوالا هنا نسدو تيليكوموند، خصني نبقى مورك تيتسد كامل. بيان سور لي زوبسيون اللي فيها اول حاجه من برا كيلسكو، اون فوا كتحط يدك على لو بوني كتحل لا فواتور كديفيروي كامله. فيها لوبسيون دي سوفت كلوز، يعني اون فوا كترد الباب كيتسد بوحدو. بالنسبه للانتيريور راه بحال لا كرون كوبي اللي وراكم ايمن الزواوي. اول حاجه هو هاد لو سوي دو بورت ام 8 كومبيتيسيون كبير. شوفوا معايا لي سياج لا كولور ديال لو كوير، دي بتي رابيل هنايا ام 8 كيشعلوا بالليل، فريمون واعره بزاف. لو طوا ولا بلوتو لو بافيون اون الكونتارا. نشوفوا دابا لو كابو. ديما في بي ام دبليو خاصك تجرو دو فوا. شوفوا معايا لو 4 لتر 4 في 8 بيتوربو 625 شوفو، قداش ما شاء الله. شوفوا معايا لي دو توربو راه هما كيبانو من هنا، لي دو زادميسيون، وحده هنا وحده هنا. نسمعوا دابا رابيدمون لو سون ديالها، هاد لي بتي بوب اند بانك. عرفتي فريمون كيتسمع الصوت، كيتسمع اون فري، كيتسمع في شكل اخر، فريمون مجهد بزاف. الوغ كنتسنى واحد مول الام 2 كنت شفتو قبيله دوبلتو، غادي نشدو معاه شويه الستون. ها هو وصل. يعني يقدر يكون هو كيفوتها نوصل انا ل 260 ويتم مضوبلني. ها هو جاي لاصق فيه من اللور. غندوز هنا اون مود سبور. نخليه يدوز. ها هو ضوبني. عرفتي فريمون بحال ما غادي 240 دابا، والله ما كنحس بشي حاجه. ام 2 سورتو ام 2 هو غادي قدامي.
تي اس، بلوتو تي تي ار اس ماشي تي تي اس باغون. ها هو الراكب مشى. دوماج جات دابا هنا ليميتاسيون دو فيتاس 130. ديالي دغيا على لا فواتور، حاجه واحده اللي ما عجبتنيش فيها هي لا ديريكسيون، هادشي بريسيز بزاف، كيحس بلو فولون مازال خايب واحد شويه، راه حتى هنايا ها هو لو فولون كيلعب، الطوموبيل ما كتزعزعش، يعني لو فولون خصك تشدو مزيان سيرتو الا كنتي غادي بفيتاس كبيره. حاجه اخرى عاوتاني هاد لو دو بوطون هادو عجبوني بزاف، ولكن لو ستيل ديال لو فولون خصو فريمون يتبدل، خصهم يديرو دوطخ باليت. مازال لو فولون اللي دارو في لي ام 3 جداد لي ام 4 هذاك واعر فيه كربون هنا فيه كلشي، لي باليت دارهم تا هما رقاقهم كربون، هادشي كامل خصو يتبدل، خصهم يديرو لي فولون جداد، حيت بحال دابا هاد الفولون ابار هاد لي دو بوطون هادو حمرين بحالو بحال شو بحال الفولون ديال اي باك ام سيري 5 سيري 1 كاع لا غام ديال بي ام في كامل فيهم هاد الفولون. دونك ملي كنوصلو لا غام ديال الام سيرتو طوموبيل بهاد الثمن هذا خاص يبدلو لو فولون يديرو فولون اخر. حاجه اخرى هي لا كونسوماسيون، عندنا نص بلان لوطونومي 170 وانا دابا غادي بشحال غادي ب 200 ندوز 8 ايام كنسمع والو، الموتور ما كنسمعوش كاع نهائي. وغنساليو بلا فيديو ان شاء الله، وغادي نوقفو في لاستاسيون باش غادي نعمر بلان، وغادي نشوفو شحال كونسوميت، شحال كيلومتر. اللعبه ديال لا ديريكسيون معروفه عند بي ام دبليو كامل. شوف لا ليسونسيال هبط شويه على النص 140 في لوطونومي، قربت على البور. دخلنا هنا دابا لافيل، غادي ندير مود ايكونوميك، واخا ما فيهاش ايكونوميك 100%، فيها بزاف ديال لي فونكسيون ما كنفهم فيها والو انايا، بعدا خاصك تجلس معاها وتعطي كل حاجه تعطيها وقتها. دونك فوالا هنا عندك لو موتور درتو في مود ايكونوميك، هنايا لو شاسي كونفور، لا ديريكسيون كونفور، لي فران شوف على طوموبيل، ما عنديش مع لي فوتور كلاسيك ما عرفتش شنو هي.
لي فران تا هما تقدر تكونفيغوري دير يا اما كونفور يا اما سبور. وهنايا عندك لو ريغلاج ديال لو ريغلاج ديال الاكس درايف، يعني تقدر ترد هنا بروبولسيون، ولكن كيف ما وريتكم الفيديو ديال الكرون كوبي خاصك تحيد لونتي باتيناج كامل كامل. الفرانات تالمون سخنوا ولاو دابا كيصفروا. فوالا ندخلو هنا لا ستاسيون نديرو بلان. شحال تما 1.60 ولا 1.65. فوالا وصلنا هنا لا ستاسيون سيرفيس. انا باغي ندير لو بلان. عرفتي الصهد اللي خارج من لي ديسك نعاودش لكم. غنشوفوها فاش غتحبس. سير سيري. ها وصلت 50 اورو دابا. دونك فوالا حبسنا 66 اورو في تقريبا 140 كيلومتر بالرجوله، ولكن تستاهل واخا هكاك. دونك كيف ما شفتوا ها هي 66 اورو تقريبا 140 كيلومتر، ولكن ماشي مشكل. الطوموبيل راه عاوتاني جاينا بها بزاف وكتستاهل. هاد الصوت و 625 شورو. واحد الحاجه اللي عجبتني شي بزاف هما هاد لي لوميير دومبيونس كاينين حتى هنا في لي بار في الداخل. دونك لي باسوني ديال لوطوموبيل وصلنا لا فان ديال لا فيديو. جيسبر تكون عجباتكم بزاف، ماشي تكون عجباتكم شويه، تكون عجباتكم فريمون بزاف. ما تنساوش بارطاجيو لا فيديو او ماكسيموم. خليو لينا ان بتي لايك و ليسينو ان كومونتير تا لي زافي ديالكم، شنو اللي عجبكم، واش الام 8 غران كوبي ولا الام 8 كوبي. نعول عليكم خليو لي هادشي في ان كومونتير، ونتلاقاو لا بروشين فوا ان شاء الله في فيديو جديد. ميرسي بوكو et à la prochaine ان شاء الله.